أنا متفهم جدا فكرة إن محمد صبحي كان بيضيع وقت قبل نهاية الشوط الأول ب10 دقايق. ليه؟ عشان الأهلي كان ماسك كرة وكان ضاغط الزمالك. دي هعديها عادي، ولكن أنت ليه يا حبيبي كنت بتضيع وقت في بداية الشوط التاني؟ في أول 5 دقايق أنا لاحظت إن في كرة جات لك أنت واقف عليها ومستني إن المهاجم يجي عليك عشان تنزل وتمسك الكرة. افهم، ده ماتش قمة، ده ماتش قمة، وفي بداية الشوط التاني ومتقدم 1-0 وبتعمل الحركة دي. طب مين سمح لك بكده؟ انت؟ يعني هل انت اللي عملت كده من نفسك ولا المدرب؟ ما هو سواء منك او من المدرب فدي مصيبة، فدي مصيبة ان ده فكرك او ده فكر المدرب. ده انت في ماتش قمة، احنا فايزين 1-0، الماتش غير مؤمن، نتيجة 1-0 يعني انت لسه يعتبر 0-0، انت غير مؤمن خالص. حتى لو 2-0 برضه ما يكونش دي طريقة تفكيرك، لانك بالحركة دي انت كده بتقول للعيبة الاهلي احنا لا، احنا نازلين الشوط التاني برضه هندافع، احنا لو الكرة جات لنا احنا هنطفش، احنا مش هنقدر نمسك الكرة عليكم، احنا مش هنقدر نلعب، حتى الهجمة المرتدة مش هنعرف نعملها. فدي حاجة لفتت نظري وحاجة مستفزة. انا كنت قاعد انا هتجنن ازاي. اقول لك على الكبيرة، خد الكبيرة. انت امبارح كنت تقدر تخرج بنتيجة 1-0 وفايز بعد العك اللي حصل امبارح، بمعنى ان الاهلي في عز ما كان مستحوذ على الكورة سواء في الشوط الاول او في الشوط الثاني وانت متقدم. هل الاهلي اداك ايحاء ان هو خطير، ان هو قريب من المرمى؟ الاجابة لا. يعني اقعد افتكر كده الماتش طول ال90 دقيقة، هل الاهلي كان قريب من مرمى الزمالك وهو معاه الكرة؟ لا، الاهلي كان مستحوذ والكرة معاه كانت في نص الملعب فقط لا غير. كانت بعض المحاولات والمناوشات من خارج المنطقة. يعني انا ما شفتش الاهلي وصل لمرمى الزمالك وحاول بتسديده غير على المرمى اللي انا فاكرها بتاعت اشرف بن شرقي اللي كانت في الشوط الاولاني محمد صبحي مسكها وكان هيعمل بيها هجمة مرتدة. كرة تريزيجيه في الشوط الثاني، في بداية الشوط الثاني كرة شاطها بعيدة او ضعيفة عن المرمى، كانت قريبة من المرمى يعني بس كانت ضعيفة. بس ده اللي انا فاكره الاهلي. غير كده الاهلي كان ماسك الكوره وكان عادي، كان استحواذ سلبي. انت لو كان عندك خطه انك تعرف تدافع قصاد الاهلي كان زمانك طلعت 1-0 بكل سهوله، بكل اريحيه. بس انت ما قررتش ان انت تلعب او انك حتى تعرف تحافظ على التقدم ده. ماتش مستفز جدا. انا لحد الان ماتش مستفز، ماتش يحرق الدم، ماتش كان في ايدك انك تخلصه بكل سهوله، بكل سهوله.